روح هرب. ما تقدري تحكمي هذا الحوت. هذه مليحة، وريها لك عليك هذا ال parc. كيما تحبي ديري. ديروا لهم تاع السوق. ما فنان على بالك. ديري هكذا بالعرض ولا بالطول؟ لا. حس ما عندوش. عليك. أو عندهم هنا. أو هذا عندهم les écureuils، هذا اللي يسموه بالعربية السنجاب هنايا في كندا، معروف بلادهم. يا اخي صورت لكم قبل les vidéos نتاعهم، تقدروا تعاودوا تشوفوهم. راني في كندا، نزيد نوري لكم حوايج شابين. شوفوا هنايا، شوفوا الشابة شابين، عندهم les parcs تاعهم شابين بزاف. هاولي كيفاش عامل. شوف عليك، شوفوا. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. This is the best spot. Il n'y a personne là-bas. راني في ال parc في مون. معنا les parcs تاعهم تشوفوهم معايا. هذيك هاو كيفاش هما سين les parcs تاعهم. عندهم les parcs تاعهم شابين كبار. هاهم.